انت مو سمعانتيني هلا، بس حنعمل scroll، اختار حدا تتصلي فيه وحتاخدي الكلام مني وتقولي له إياه. مرحبا ماما، تروحي نسبح؟ تروحي نسبح؟ عندنا برد، عندنا برد، بدك تروحي تسبحي؟ جيبي لي معك لابوبو مشان نفوش. شو ها؟ ايه جيبي لي معك لابوبو مشان نفوش. ليه عم تعيطي؟ معك وحدات؟ عم بعمل بامية هلا، كنت عم بتذكرك، عم اقول ما بتحبها هالبنت. اخ بدي وحدات لانه بدي اركب ميكرو ضروري. طيب سكري دق لاخوك لشوف. بدي وحدات، بدي اركب ميكرو. شو هذا بدك؟ عندي تصوير بسعسع كناكر. وين انت؟ ايه لانه بكره في صلاة جمعة والدنيا عجقة كتير. ايه ماما انا عم حاكيكي من هون، عم تحاكيني من هون، وين انت؟ الله اكبر. تكبير. سمع الله لمن حمده. الله يتقبل يا رب. تروحي نصلي؟ تروحي نسبح؟ يا نسبح يا نصلي. نداء لامك مو لشان GPT. بدي مصاري. طيب تروحي نسبح؟ شو؟ امبارح قبضتي اول الشهر، سمعتيني؟ ما بسترجي. الو. ايه ما بسترجي. مين في قدامك؟ بدي اخطب. عارفة شوية عينك قبل ما تخلصي دراستك؟ انا بحب واحد اثنين ثلاثة. مين في تروحي قدامك؟ نصلي؟ هلا صليت الظهر. خلص روحي، بشوفك بسعسع، بشوفك بسعسع، يلا bye. بالله عليكي bye. أنا ما استغربت، لا قلنا شربانة ولا قلنا ايه ماما انا حاطة سماعات، ما بعرف شو عم اقول لك.